اللهم لا تجعل لي حزنا يقلقني ولا هما يسرق النوم من عيني ولا تحرمني أمنيات تفرح قلبي وتوبة تجلي بها همي وسعادة تذهب بها الحزن وعملا يرضيك عني. أدعوك أن تصلح حالي وتسعد حياتي وتحقق ما في قلبي. اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء وسار السوء وجار السوء وصديق السوء. اللهم يا مسبب الأسباب ويا فاتح الأبواب